السلام عليكم. اليوم اشتريت العرض، نزل عرض على الادوات الكهربائية والادوات المنزلية. يعني الناس اللي عم بيقولوا غالي ما غالي، اخي البلد فيها كل شيء، اي بلد فيها غالي وفي رخيص. بدك تطلع لفوق تنقرف رقبتك. اليوم اشتريت عرض كامل تقريبا، كهربائيات الاساسية وشوية هيك نواعم ب 665 دولار. تعالوا نفرجيكم ايش هن. عرض عبارة عن براد بيشتغل على الامبير انفلتر، يعني بتشتغل على نص امبير، فرن غاز 4 روس وفي شوايه تحت، غسالة حوضين، شاشة 32، بيجي معه خلاط، سشوار، معالق، طحانة بهارات، يعني تقريبا هو شي 12 قطعة، وسعره تقريبا مو غالي. هي الاربع قطع الاساسية، يعني اذا حسبناها في قلب بعضها بتطلع تقريبا 500 دولار، 550، اللي هو ايش هو؟ البراد، الغسالة، الفرن، والشاشة، ومحسبهم الله في بعضهم بيطلع حقهم شي 500، 550. والنواعم يعني النواعم كويسين، فيهم اطباق غماء، في صحون طفحة، في كاسات، في مجات، يعني العرض كويس. في فنيجين قهوة، في برادات شاي، تقريبا فيه أكثر من 12 قطعة. يعني اللي بده يعيش بعيش، اللي بده يطلع لفوق بينقرف رقبته، اللي بده يعيش بقول لك أخي يعني روح قرشها على البلد اللي أنت قاعد فيها، بتلاقي أرخص، بتلاقي أرخص. سبحان الله. وإن شاء الله معكم وحدة بوحدة على الأسعار، على الأمور اللي بدنا نظبطها هون إن شاء الله. نرجعكم في فيديو جديد. سلام.